زمان في عم خواجة كده اسمه صامويل هانتنجتون قال لو في حزب فاز من انتخابات بعد الفترة الانتقالية وقام سلم السلطة بعد نهاية فترته لحزب جديد، وقام الحزب الجديد ده سلم السلطة للحزب القديم بعد نهاية فترة الحزب الجديد ده، كده يا دوب ممكن نقول الديمقراطية في البلد دي شغالة وانتوا بيسيروا في الطريق الصحيح. يعني القصة دي كده بتعمل لها زي 15 سنة. طيب الكلام ده معناه شنو يا هانتنجتون؟ معناها سقرت ما سقرت صعبينها. شايفين الناس اللي ورا فوق ديك؟ فوق هناك فوق فوق العمارة ديك دي الناس الجهاز ما بيقدروا ينزلوا معانا هنا، كانوا هنا ينزلوا سقطت أول وسقطت تاني. كانت أيام يا وطني زي الأحلام يا وطني. فضوا الاعتصام لكن على قول حميد ورغم بهاضتك وعظمة فقدك إلا إنه الحياة ما يثبت، إلا إنه في ناس بيغنوا عشان تختار الأرض النشبة. صح الاتفاق والحاجات اللي حصلت بعده والحاجات الجابة ممكن تكون دون التوقعات وما بتشبه مطالبنا وما المدنية الدايرينها، لكن أخذ الحق نتيجة حتمية للقيام بالواجب. الواجب هو استمرار الثورة، وإنه نكون مواصلين شعار سقطت ما سقطت صابنا اللي كنا بنقوله مع أخواننا. وبما إنه الثورة مستمرة هسي فموضوع الطلعة والنزلة في المعنويات ده شيء طبيعي زي أيام المواكب كده. وبمناسبة المواكب، مش قلت اشتقتوا لأيام المواكب؟ نحن بس مفروض نخلي أيامنا كلها مواكب وصبة أبدية. الصبة ما بس قاصدين بها اعتصامنا في القيادة ولا دق الجرس اللي ممكن نعمله لما تحصل مشكلة. الصبة الحقيقية زي ما قلنا المرة اللي فاتت إنه يكون عندنا مجتمع مدني منظم وقوي، حارس مكاسب ثورته ومطالبه ومراقب لأداء الدولة، بل وشريك في إدارتها مع الحكومة، لأنه هذه الأرض لنا يعني زي ما عارفين. ولا ما كده يا شعار الثورة الأساسي هو حرية سلام وعدالة. ده سقف عالي جدا خطينا ليه روحنا وما مفروض نتنازل عنه، وده سبب تاني بخلينا نصبها صبة أبدية. في السلسلة دي حنحاول نشوف كيف ممكن نصبها صبة فعالة تخلق لنا الهدف اللي قلناه قبل، إنه نبني مجتمع مدني قوي ومؤثر. لكن قبل ما نعمل كده خلونا نرجع تاني للسؤال المحوري: هل نحن نسير في الطريق الصحيح؟ طيب مش حقه في الأول نعرف الطريق الصحيح ده ذاته شنو؟ وبالمرة كده برضو نعرف الطرق الغلط اللي ما مفروض نمشي عليها. الطريق الصحيح زائد الطرق الغلط راح نسميهم مالات الثورة، يعني كل السيناريوهات الممكن تمشي على ثورتنا دي. في 4 سيناريوهات محتملة قدرنا نعرفها بعد دراسة تجارب كثيرة لثورات حصلت في دول ظروفها شبيهة بظروف السودان. السيناريوهات بتبدأ بأسوأ سيناريو هو النزاع المسلح، وتمشي للأقل سوءا هو عودة الاستبداد، وبعد ذاك للأقل أقل سوءا هو نصف الثورة، وبعد ذاك للسيناريو اللي عايزينه كلنا وهو الثورة الكاملة. السيناريو الأول: النزاع المسلح، واللي هو ممكن يكون بشكل بسيط انه في عدد محدود من الحركات المسلحة داخلة في نزاع زي الوضع اللي كان في النظام البائد، او بشكل معقد لما يكون عندك كتلة كبيرة داخل المجتمع شايلة سلاح. السيناريو ده كانت الناس خايفة انه يحصل قبل الاتفاق بين المكون المدني والعسكري، لكن السؤال اللي بيطرح نفسه: هل بعد الاتفاق السياسي السيناريو ده لسه ممكن يحصل؟ الإجابة نعم. كيف؟
بصورة عامة السيناريو ده ممكن يحصل لما يكون في ناس ما شايلين سلاح يقوموا يضطروا يشيلوا سلاح، أو الناس اللي أصلا شايلين سلاح يواصلوا في شيل السلاح لعدم الوصول لاتفاق أو سلام حقيقي. طيب بالمناسبة يعني الزول بيتحول كيف من خالي سلاح لزول بسلاح؟ بسيطة شديد وحصلت لنا كتير في السودان. أول شيء محتاجين نفكر في خارج الصندوق اللي اسمه الخرطوم عشان نجاوب على السؤال ده. إنه يكون عندك مجموعات قبلية إثنية أيديولوجية عندها مظالم ومطالب تاريخية تقوم ما تشتغل بها، أو تقوم تخلق مظالم لمجموعات جديدة عن طريق الإقصاء السياسي وعدم المشاركة الحقيقية في السلطة والثروة. طيب بالنسبة للجانب الثاني ممكن الناس تواصل حمل السلاح لسه لما القوى العسكرية المختلفة دي ما تتفق على الأجندة والمصالح في الفترة الجاية. والسبب الثاني إنه الناس الشايلة سلاح دي ما تلقى روحها معبر عنها. طيب كيف ممكن نتجنب السيناريو ده؟ عشان نجاوب على السؤال ده أول شيء خليكم من الكلام الفات ده كله ورح نتكلم عن موضوع تاني اسمه الانتقال. مش نحن عملنا ثورة يا اخواننا دايرين ننتقل بها من وضع قديم لوضع جديد؟ يلا عملية الانتقال ده عشان تحصل المفروض تحصل كم حاجة كده. أول شيء إنه تتغير السلطة القديمة بسلطة جديدة، وإنه يحصل سلام، وأخيرا يتعمل مؤتمر دستوري يأسس للوضع الجديد ده. عشان نتجنب السيناريو ده لازم نضمن نجاح الانتقال، إنه خلال المرحلة الانتقالية تحصل عملية بتاع السلام حقيقية شاملة ومستدامة، إلى جانب إنه نقعد قعدتنا المؤجلة من الاستغلال بتاعة المؤتمر الدستوري، واللي هو مفروض نقعد فيه كلنا كسودانيين بمختلف انتماءاتنا الفكرية الثقافية الإثنية والسياسية، ونجاوب على الأسئلة التأسيسية للدولة زي كيفية التوزيع العادل للثروة والسلطة بين مختلف المكونات القومية والجهوية في السودان، مسائل الهوية السودانية وعلاقة الدين بالدولة. المؤتمر الدستوري ده لما يتعامل بشكل صحيح هيكفي لنا مداخل السيناريو ده، لأنه ما هيخلي فيه تهميش أو إقصاء لأي مجموعة في السودان، وبالتالي التزامنا بقيامه وبمخرجاته على المدى الطويل بجنبنا السيناريو ده للأبد. يأتيكم برعاية الأستاذة شيرين عبد الوهاب. واللي هو ببساطة لما العساكر والقوى النظامية يسيطروا على المشهد السياسي، وإنه يكون ما في حكم مدني عن طريق الانقلاب مثلا أو حكم مدني شكلي. ده بيحصل طبعا أول ما نبقى مهازل كفانا حزمة. الشارع الممكن لا سمح الله يودينا للسيناريو ده دائما مرتبط بوجود مبررات لدخول العسكر، زي فشل أو إفشال الحكومة الانتقالية، غياب أو تغييب الأمن عن طريق استغلال الاستقطاب السياسي والاجتماعي زي الحياة الحاصلة هسي، أو إنه الجيش يلقى حليف مدني سياسي يظبط معه موضوع الانقلاب ده. طيب كيف ممكن نتجنب السيناريو ده؟ عشان نجاوب على السؤال ده تاني خليكم من الكلام الفات ده كله ورح نتكلم عن موضوع جديد اسمه نموذج الدولة الحديثة، واللي هي أفضل طريقة وصلوا لها البشر والتجربة الإنسانية عشان يديروا بها البلد، من خلال قسم السلطات وفصلها كالآتي. السلطة التشريعية بتهتم بصناعة وسن القوانين الملزمة لكل المجتمع ومراقبة أداء الحكومة. السلطة القضائية بتتأكد من دستورية القوانين الصادرة من الجهة التشريعية، بتفسرها وبتطبق الحكم. السلطة التنفيذية وهي الحكومة أو الجهاز الإداري للدولة، بتنفذ القوانين والتشريعات اللي بتصدير السلطتين التشريعية والقضائية في شكل سياسات داخلية وخارجية بتضمن مصالح المواطن والبلد. في سلطة تانية برضو اسمها القوى العسكرية، دي الناس ميزناهم على السلطات الفاتت دي واديناهم سلاح عشان يحمونا ويحافظوا على الدستور اللي اتفقنا عليه كلنا. قالوا شنو؟ قالوا نزيلة. ايوه قلنا نزيدة. ايوه زدناها دي لها. في سلطة برضو الناس بتنساها، لكن سريع كده نذكركم بإنجازاتها في سنة واحدة. شالت الشفت ده وشالت الشفت ده وخلت الشهود ديل يوقعوا وجابت المعلم ده. رحبوا معي بالثوار، الناس الصبة، قوات الشعب السلمية، وبدلعوها بقولوا لها مجتمع مدني. قدرت تعمل الحاجات دي كلها لما قررت انها تبقى حزمة كفاءة المهازل. عشان السيناريو ده ما يحصل مفروض نحن كحزمة كده كفانا المهازل نكون بنضبط في حركة السلطات دي، انه اي سلطة شغالة شغلها صح، وانه ما في سلطة شغالة شغل سلطة تانية، لانه لو ما حصل كده ببساطة بتجود، ولما تجود بندي فرصة للزول الجبيل اديناه سلاح انه يخش وحيسيطر لانه عنده سلاح، وحنرجع تاني لمرحلة اللساتك واللي هي يعني ما كعبة لكن ما كان في داعي لها. احنا بقينا ناس كبار ومسؤولين يا اخواننا.
وهنا بكون في حكم مدني وانتخابات دورية وحريات عامة وبيتزاهات كتيرة وباسكن روبنز وصفوف ايفون وحاجات لايك او ام جي كده يعني. لكن يذهب حاكم خلف الحاكم والجبرية تظل في حالة، بمعنى انه المشاكل الهيكلية تكون ما اتحلت، زي غياب العدالة بين الريف والحضر، اللامساواة بين الإثنيات المختلفة، مشاكل الثروة وتوزيعها. يعني مثلا لسه نسبة الفقر في السودان تكون 65%، يعني لسه في 27 مليون سوداني عايشين تحت خط الفقر. 27 مليون سوداني دخلهم السنوي 4044 جنيه سوداني، ولسه في 63 طفل من بين 1000 طفل بيموتوا تحت سن العام، ولسه في 3 ملايين طفل في عمر المدرسة الابتدائية خارج المدارس، ولسه في 2.5 مليون طفل بيعانوا من سوء التغذية الحاد، ولسه في 2 مليون نازح فقدوا بيوتهم وشغلهم بسبب الحرب وبيعيشوا في معسكرات، ولسه السودان يكون نمرة 167 من بين 189 دولة في مؤشر التنمية الإنسانية اللي بيعكس مستوى التعليم، الصحة ومستوى دخل الفرد. ولسه في فوارق، في طوابق، تنعلى ولازم تنعلى. كلام حميد ده معناه انه اغنى 10% من سكان السودان لسه يكونوا بشيلوا ما يقارب 30% من اجمالي الناتج المحلي، وافقر 30% من سكان السودان بيشيلوا اقل من 10% من اجمالي الناتج المحلي. دي مش حاجة عجيبة؟ العجب منها انه معظم مصادر الثروة دي قاعدة في حتات 30% الافقر دي برضو اسرار كبرى مفروض تشغلنا شوية، كان مجتمع كان حكومة. طيب نرجع. سيناريو نصف الثورة ده بيحصل لما نفشل في الانتقال أو نوهم روحنا بأنه نحن انتقلنا، يعني لما ما يحصل سلام ومؤتمر دستوري، أو يحصلوا بصورة شكلية على مستوى النخب إنه الناس وقعت ورق وخلاص لكن لسه أصحاب المصلحة الحقيقيين ما تحققت مطالبهم، أو يحصلوا بشكل حقيقي لكن ما نلتزم بعدها بمخرجات الانتقال، يعني تكون سياساتنا لسه ما بتدعم عملية التوزيع العادل للثروة والسلطة. للخروج في التظاهرات والصدام مع الشرطة. معلومة سريعة كده على الماشي، تصدق وتآمن بالله، نحن شعب معلم وعملنا ثورتين قبل دي وأي شيء، لكن دايما نتائج ثوراتنا كانت في أفضل الحالات بتنتهي بالسيناريو رقم 3 وبتمشي بعدها للسيناريو رقم 2 وبعدها بنخش في السيناريو رقم 1. في كتب التاريخ لاحقا بأول شهيد لثورة أكتوبر. وده طبعا ما يسمى بالحلقة الشريرة اللي حنجي نتكلم عنها بالتفصيل في حلقات جاية. الثورة بتنجح لما نكسر الحلقة الشريرة دي، يعني لما ننجح في الانتقال من السيناريو 2 اللي كنا فيه قبل الثورة للسيناريو 4 من غير ما نرجع للسيناريو 1، ومن غير برضو ما نضطر نمشي للسيناريو 3 اللي ممكن يدخلنا في الحلقة الشريرة. اللي هو ده الطريق الصحيح يا اخواننا، ودي المدنية الدايرينها، وبالتحديد كده حرية سلام وعدالة. ما حنقدر نقول حرية سلام وعدالة حصلت إلا لما أي طفل في السودان لحظة ولادته يكون عارف ومتأكد إنه حيعيش، يأكل ويشرب تمام، يقرأ ويشتغل في الحتة اللي عايزة، ويكون عنده كامل الحرية في اختياراته الشخصية، ما عشان أهله أو ظروفهم أو قبيلتهم، لونهم، سكنهم أو نسبهم هم اللي قرروا له كده، لا، عشان نحن قررنا له كده. لو الطفل ده اتولد وعنده شك في الحاجة دي يبقى لساها ما سقطت، وحرية سلام وعدالة ما حصلت، والثورة ما انتهت. المشوار طويل، لكن دي معركتنا اللي قررنا نخشها، ولا أحد يستطيع الاستلقاء أثناء المعركة زي ما قال عظم العظيم. ناس من بعدك بعضها بعضك، أرضها أرضك، ناس لا عرفت ليك لا سمعت بيك وتكنوا، هناك الليهن ماشي عليهن إلا فاه الريح تبن، ورا الأحلام الجفت ونسفت، رسفت وخفت، خفت وطارت، طارت ورفت، روحك فوق الغنية تلفت، ببشكير الصبر اندفت، والشتت كواني كواني، قلنا الله بيخون الخاين، لملمناك والعين بتعاين، مد النيل الوافي ضراعه، سويناك باجور وجناين، شيدنا بك دور ومداين، حدكنا بك حز الريح، حركنا بك شغل الكامن، او قلنا بك ظل مطامن، انه حيشرق فجر العالم ببني ادم طيب وامن.
الإحساس بأنكم أنتم ما عملتوا لنا حاجة. أنتم قدمتوه في التاريخ الإنساني صعب يتكرر.